عسلامة، مرحبا بكم، مرحبا بكل مستمعي موجة فام وين ما كنتوا تتبعوا فينا عبر صفحة موجة فام على الفيسبوك او تسمعوا فينا على streaming موجة فام. تنجموا تتفاعلوا معنا بطبيعة، تخليوا les commentaires نتاعكم على صفحة موجة فام، كيف ما تنجموا تكلمونا من تونس على 70 001 979 او من فرنسا على 08 99 49 85 85. اليوم في الحصة الخاصة ان شاء الله باش نحكيو على يوم الجودة او journée de la qualité اللي باش ينظموا مكتب دراسات نير ادفايس ان شاء الله بالشراكة مع مجموعة من الاطراف. الحقيقة اليوم هذا باش يتم تنظيمه نهار 24 جانفي الجاري في اوتيل لوديسي من 8:30 تاع الصباح حتى الماضي 3، باش يحضروا فيه مجموعة من الخبراء في الجودة والمستشارين في معايير الجودة ورجال الأعمال وبرشا ضيوف، باش نحكوا على معايير الجودة وأهمية معايير الجودة في المؤسسات الاقتصادية، طبعا بالنظر للتطور التكنولوجي اللي قاعدين نعيشوه. الحقيقة من بين ضيوف اللي باش يحضروا معايا اليوم عبر الهاتف واللي عندها التزامات باش نضطر انه ناخذها من الاول ومن بعد نحكيه تباعا ونفصلوا اكثر الموضوع. طبعا حاضره معايا عبر الهاتف الان ضيفتي الاستاذة اميره العوني، وهي responsable certification SGS. مرحبا بك مدام اميره. عايشك، مرحبا بكم، عايشك. عايشك، مرحبا بك على موجات موجة فام وشكرا لك على قبول الدعوة في هذه المداخلة الإذاعية معنا. كان تعطينا فكرة مدام على شكرا، كان تعطينا فكرة على المداخلة متاعكم في اليوم اللي باش يكون حول طبعا الجودة، اللي باش يصير إن شاء الله نهار الخميس 24 جانفي في مدينة جرجيس. تفضل. Évidemment, donc, d'une présentation un peu générale donc, par rapport au groupe SGS. نعم، تفضل. Donc, احنا nous sommes une multinationale, le siège نتاعها موجود في جنيف. Donc, le groupe SGS, leader dans son domaine. Donc, في l'inspection, في l'analyse, في le contrôle et la certification également. موجودين في تونس depuis les années 70. Donc, SGS Tunis opère à travers un réseau de sept agences. Donc, من nord le sud, موجودين في بنزرت، تونس، سوسة، صفاقس، صخيرة، قابس et également جرجيس. Les services نتاعنا en fait concernent de nombreux secteurs d'activité tels que les produits agricoles, l'agroalimentaire, les minéraux, les biens de consommation, les produits pétroliers, l'environnement, également les services industriels. En fait, pour nous, en tant qu'organisme certificateur, et حول معناها la journée هذيا de la qualité, donc c'est une chose très intéressante. Nous souhaitons mettre l'accent sur l'intérêt et l'utilité de la certification. D'abord للسادة المستمعين نعطيو فكرة معناها مبسطة نقولوا احنا على certification اللي هي c'est une procédure pour laquelle une tierce partie, donc un organisme كيما SGS, donne une assurance écrite qu'un produit ou le processus ou un service il est conforme aux exigences spécifiées dans un référentiel. Donc, certification هذه madame, donc elle se fait selon des normes. Donc les normes هذوما والا des référentiels, فما des normes qui sont génériques. Tout dépend bien sûr du secteur d'activité par l'entreprise. Parmi les normes génériques les plus reconnues et répandues, donc on peut citer l'ISO 9001, donc c'est le système de management qualité. فما l'ISO 14001, c'est le système de management environnemental. L'ISO 45001, c'est le système de management santé sécurité. وعندنا زاد فما موجودين donc des référentiels qui sont spécifiques pour le secteur agroalimentaire, الشركات qui opèrent في le domaine agroalimentaire, qui visent principalement la certification des systèmes de management de la sécurité alimentaire, donc السلامة الغذائية، منهم l'ISO 22000، فما également le référentiel FSSC 22000. إضافة على هذايا فما d'autres certifications معناها اللي هما موجودين، نسميهم احنا des certifications un peu spécifiques اللي هما كيما les certifications des bonnes pratiques de fabrication, certification selon l'ISO 22716 اللي هي elle touche principalement les bonnes pratiques de fabrication في secteur cosmétique. فما la certification MSI 20000, donc C'est une certification de bonne pratique financière الى اخره. فما برشا معايير، يعني عديد، نعم، معايير الجودة في مختلف المجالات. من المعايير اللي هما reconnus à l'échelle internationale. نعم، طيب استاذه اميره، نعم، تفضل تفضل. Juste نعطي لمحه هكايا، الاعوام الاخيرة نتصور العباد الكل donc ils ont constaté vraiment donc un monde de certification qui a vécu une révolution au niveau des changements, enfin des updates, des mises à jour des normes. كيما في 2015 donc فما la norme 9001 qui a passé de sa version 2008 en version 2015, كيف la 14001 donc de la version V4 vers la version 2015. L'année dernière, donc, في 2018 زاد فما beaucoup de normes et référentiels اللي شهدوا donc des mises à jour كبار كيما les référentiels principalement food, la FSSC 22000 qui a passé à la version 2018, la FSSC donc aussi elle a changé de version. يعني معايير الجودة استاذه اميره ماهيش ثابته، يعني متطورة بالوقت ولازم المؤسسه، نعم. بالطبيعه، donc متطورة selon les actualités, les updates, c'est pour معناها garantir donc un futur meilleur. نعم، اليوم مؤسسة اليوم احنا نجم نقولوا لاي شركه، كل entreprise, qu'il s'agisse de PME, industrie ولا حتى multinationale, pourra se lancer dans une démarche de certification. Donc, bien sûr فما des phases اللي هما هذا هو. كيما le cabinet, notre partenaire, donc le cabinet Near Advice, qui sont spécialisés في les mises en place des systèmes de management. كل شركة تنجم تبدا donc la démarche qualité نتاعها par une mise en place d'un système de management selon une norme donc, ou un référentiel retenu. بعد تجي en fait la phase de certification. باش تكونوا معكم انتم يعني. Voilà, donc la phase de certification تكون généralement avec un organisme certificateur كيما SGS. نعطيو فكرة على ال phase de certification. هي généralement تبدا تكون étalée sur un cycle de 3 ans. Donc العام الاول هو فيه l'audit de certification et selon les résultats donc de cet audit يصير l'octroi du certificat. Donc شركة si elle est conforme au standard donc retenu et sur lequel a été audité, donc تاخذ الشهادة نتاعها. Évidemment الشهادة هذه تقعد généralement valable 3 سنين. Donc à travers la conduite كما نقولوا احنا des audits annuels, donc نسميهم les audits de suivi. Les audits هذوما en fait نسميهم de contrôle ولا de suivi. En fait, ça nous permet de s'assurer que الشركة ولا l'organisme il est toujours en conformité avec les exigences du standard. نعم، كان تعطينا عليهم فكرة أستاذة أميرة، les audits هذو. Évidemment, donc, كما قلت لك العام الأول c'est un audit de certification يصير généralement sur deux phases, donc فما étape 1 و étape 2. Ça concerne donc un audit sur l'ensemble des activités نتاع الشركة qui sont certifiées. D'accord. Donc évidemment كان شركة عندها ما تحسن والا عندها donc نقولوا احنا نسميهم des écarts معناها يخرجوا في l'audit de certification, donc شركة مطالبة باش تعطينا un plan d'action. Donc un plan d'action qui sera vérifié lors des audits suivants كما في l'audit de suivi. Donc كما قلت لك pour le maintien de la certification, donc بعد ما تاخذ الشركة ال certificat نتاعها العام الاول، il y a toujours des audits de contrôle pour qu'on puisse vérifier et s'assurer que le système il est maintenu, où il y a toujours donc l'amélioration continue والتحسنات معناها. فما accompagnement معناها، نعم. بعد 3 سنوات يعاودوا نفس المراحل والا شنو يصير؟ بعد 3 سنوات en fait il y a un cycle de renouvellement سميوه donc qui regroupe pratiquement les mêmes étapes, donc juste au lieu d'audit de certification, donc ce sera un audit de renouvellement et avec les deux suivis donc annuels. Donc فما العام الاول audit de renouvellement، العام الثاني audit de suivi à 12 mois سميوه، على خاطر يصير donc بعد 12 شهر من l'audit initial ولا de renouvellement، والعام الثالث c'est un audit de suivi à 24 mois يصير donc 24 شهر من بعد l'audit de certification. حضر معي عبر الهاتف الاستاذ محمد علي دكام، هو استاذ محاضر بفرنسا، ونحن نحكيو على معايير الجودة واهمية معايير الجودة في المؤسسة الاقتصاديه، باش ناخذ معاه فكرة على هذا الموضوع. مرحبا بك استاذ محمد علي. مرحبا بك اخت نوال ومرحبا بكل مستمعين اذاعة موجة. نعرف عندك التزامات مهنيه، مانيش باش نعطلوك برشا. يعني لو انطلقنا من المناخ اللي نحن موجودين فيه استاذ محمد علي، نحن حاليا في مدينة جرجيس من الجنوب الشرقي، انت طبعا ابن الجهة وتعرف خصوصية هذه الجهة وتعرف المؤسسات الاقتصادية الموجودة فيها، كان تعطينا تشخيص لواقع المؤسسات الاقتصادية اليوم في الجنوب الشرقي ومدى اعتمادها خاصة على معايير الجودة في عملياتها الانتاجيه، تفضل. بالنسبة للشركات الموجودة في الجهه، خلينا نكونوا واضحين معناتها من الاول ونكونوا صرحاء مع بعضنا. يعني بالنسبة للمعاملات نتاعها هي ماهيش معاملات كبيره، لان يعني السوق المحلية هي سوق ضيقه، يعني ماهيش سوق كبيرة باش تنجمي انت تطرحي فيها كميات كبيرة. لذا الحل الوحيد الموجود امام الشركات يعني الموجودة في الجنوب هو التصدير للخارج. التصدير اما عن طريق الموقع اللي هو استراتيجي انا نشوفها بالنسبة للجنوب، بوابه على الصحراء افريقيا. ولكن للاسف الى حد الان ما صارتش الاستغلال بتاعها، معناتها فما سمعنا معناتها فما المشروع الصيني اللي باش يصير وباش يولي يستعمل معناتها جرجيس كيما hub معناتها باش يصدروا، باش تكون بوابه كبيرة للبلدان الافريقية لتصدير المواد. وفما مشاريع اخرى هي ربط مع اوروبا. وفي كل الحالات que ce soit يعني مع السوق الافريقية ولا السوق الاوروبية، شركاتنا الموجودة في الجنوب باش تكون هي شركات يعني في منافسه، ومنافسه شرسة باش تكون، والشركات اللي عندها يعني الجوده، والجودة يعني بصفة عامة جوده qualité، يعني qualité de service، qualité du personnel. Qualité au sens global معناتها هي اللي باش تكون تنجم تدخل يعني الاسواق العالمية هذه. ولحد الان نكونوا زاد واضحين، مازال الشركات عندنا الا بعض الشركات يعني اللي كانت هي يعني سباقه وحطت يعني هال démarche qualité، لكن اغلب الشركات مازال ما حطوهاش لاسباب متعددة. خلينا نقولوا السبب الاول انا نتصور هي ممكن ياسر سبب يعني نقولوا culturel، ثقافي. ثقافة الجودة وثقافة يعني هال certification au niveau international مازال ماهيش موجودة عندنا في الجنوب صراحه، يعني كيف نحكوا certificat ISO ولا certificat NF، يعني ما فماش نتصور برشا رجال اعمال اللي يسمعوا بهم ولا يعرفوهم ولا يشوفوا حتى شنو هي القيمة المضافة بتاعتهم. وهذا هو نتصور الاشكال الكبير، اشكال يمكن على المستوى يعني ال mentalité والمستوى ال culture de l'entreprise. نعم، هذه نعم، تفضل. النقطة الثانية اللي يعني اللي خلت يمكن بالنسبة لشركات الجنوب ما عندناش يعني بصفة عامة هل ثقافة ال qualité، وكي نحكي qualité يعني بمعايير دولية، معناتها avec des standards au niveau international، كي نحكوا على l'ISO 9001 ولا اي يعني norme اخرى، معناتها l'ISO 9001 كيف تاخذها شركة في الجنوب التونسي كيما l'ISO اللي موجودة في شركة في فرنسا ولا امريكا ولا المانيا ولا اي شركة اخرى. لكن اللي تنقصها اليد العامله، اليد العاملة يعني اللي عندها الكفاءة اللازمة باش تعاون الشركات هذا وباش يحطوا en place معناتها المعايير الجوده. والاسباب يعني منطقيه، اليد العاملة اغلبيتها قاعدة تو حاليا صاير عندنا نزوح نتاع يد عامله من الجنوب للشمال، وبصفه عامة بصفة خاصة الجرجيس، يعني من جرجيس لفرنسا والمانيا والبلدان الاوروبية، يعني يمكن عائلة في جرجيس ما عندهمش حد موجود في الخارج. نعم، ظهرت الهجرة. بقى يعني اشكال حاليا، اشكال كبير بالنسبة للشركات الموجوده، كون اليد العاملة مش معناتها ماهيش موجوده. ايضا نتصور peut-être عندك بعض الضيوف ينجموا يحكوا عليها اكثر مني، اللي هي يعني مراكز التكوين. نقص ايضا في مراكز التكوين بالنسبة للجنوب، في التكوين خاصة في ال qualité. العوامل هذه كلها تخلي ان شركاتنا حق معناتها ما زالت متاخرة في مجال اعتماد معايير الجوده. نعم، حاضر معي طبعا الاستاذ نجيب عبيدي، هو مدير المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربه. مرحبا بك استاذ نجيب. مرحبا بك ومستمعي موجة FM. شكرا ليك. نحكي ان شاء الله على يوم الجودة او journée de la qualité اللي ان شاء الله باش يتم تنظيمه في مدينة جرجيس، طبعا يوم الخميس 24 جانفي 2019 باش تكونوا حاضرين فيه، طبعا المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربه. استاذ نجيب، الجانب الاكاديمي مهم جدا لهنا في مجال الحفاظ على الجودة، في طريقه نجاح مؤسسة معينة انها توصل الى معيار الجودة وتحافظ عليه من بعد. طبعا هذا بالاضافة الى الجانب التنظيمي والمناخ الداخلي اللي توفره المؤسسة هي في حد ذاتها. اليوم المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربه، وجديد انه قاعد يحضر ان شاء الله خلال سنة 2019 انه يتم يعني تضمين هذا معيار الجودة في ضمن برامجه البيداغوجيه. يعطينا فكرة استاذ نجيب، تفضل. صحيح. في البداية ماذا بيا نقدم شوية المعهد. اكيد، تفضل. المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربه تم انشاؤه عام 2000. المعهد ينتمي لشبكه المعاهد العليا للدراسات التكنولوجية التي تضم 25 معهد عالي. يتكون المعهد من اربع اقسام: قسم العلوم الاقتصادية والتصرف، قسم التكنولوجيا الاعلاميه، قسم الهندسة الميكانيكية، وقسم الهندسة الكهربائية. في الحقيقة فكرة انخراط المؤسسة في نظام الجودة هي نتيجة المخطط الاستراتيجي للمعهد اللي يضم اربع محاور كبرى، وهي التفتح على المحيط الاقتصادي والاجتماعي، جاذبية المؤسسه، المحور الثالث هو الانتماء، والمحور الرابع اللي يخصنا اليوم هو الجودة. الهدف من الانخراط في المؤسسة في نظام الجودة هو تحسين جودة التكوين والخدمات الإدارية للمعهد التي يقدمها للطلبة والشركاء المهنيين. وكذلك بلورة أدلة إجرائية لمختلف المصالح الإدارية والبيداغوجية للمؤسسة. والمعهد سنة 2015 قام بالخطوة الأولى، وهي تقييم المعمق بالتعاون مع الوكالة الجامعية الفرنكوفونية. أشرف عليها مجموعة من خبراء من المعهد وخبراء دوليين كذلك. هذا إضافة لتقييم داخلي قام به المعهد، قامت به بالضبط وحدة الجودة داخل المعهد السنة الفارطة. طيب، هذا تقديم طبعا للمعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربه. طبعا استاذ نجيب، اليوم مدى اهمية انه يعني يكون فما بعد اكاديمي، يكون فما بعد العمل على التكوين في معايير الجودة بالنسبة معناها للناس المقبلة على العمل في المؤسسات بصفة عامه؟ انا ما نحبش نركز كان على المؤسسات الاقتصادية. هو المؤسسات اليوم ولا عندهم الاحساس باهمية الجودة والانخراط في نظام الجوده، ولهنا الجانب الاكيد الاكاديمي مهم جدا اكيد معناتها. ما نجموش نطبقوا الجودة ونخلطوا الخدمات وجوده عالية ما غير تكوين، معناتها ما غير نكونوا المؤسسات في الجانب هذا. حاضرين معايا في الاستوديو، ما حكيناش بالباهي، باش نحكوا بالباهي على من بكري انا نحب نحكي على NearAdvice. خلينا ناخذوا الفيديو، شكري اذا حاضر، نتاع ال journée. حضرنا الفيديو باش ناخذوا عليها فكرة طبعا نتاع ال journée اللي باش يصير ان شاء الله، journée de la qualité. سندا، يعني كمل اعطينا فكرة على ال tâche نتاعك في NearAdvice. Donc, في NearAdvice مستشارة في الجودة. On accompagne les sociétés pour la mise en place des systèmes de management, que ce soit selon des référentiels internationaux كيما سميتهم بكري أميرة 45001, 14001, 9001, 22000, label bio et autres référentiels. NearAdvice est un cabinet international de conseil, d'études et de formation créé en 2008. Il compte trois bureaux implantés respectivement en France et en Tunisie, Site 6 à Tunis et Zarzis. Basé sur un savoir-faire approfondi, grâce à la qualité intrinsèque de son équipe ainsi que celle de ses différents collaborateurs expérimentés, NearAdvice intervient dans différents domaines d'études et de conseils tels que la stratégie, la communication et le financement. Nous intervenons notamment dans le domaine de la qualité, au niveau de la mise en place des systèmes de management de la qualité, selon des référentiels internationaux type ISO 9001, ISO 45001, ISO 14000, ISO 22000 ou encore nationaux type NF 525, Qualibat, Qualicert, RGE et autres labels. Quel que soit le référentiel à mettre en place, la démarche qualité y est définie comme étant l'ensemble des moyens mis dans une entreprise dans l'objectif de maîtriser, assurer et améliorer en contenu les produits et les services fournis. Par conséquent, la mise en place d'un système de management de la qualité constitue une condition significative pour pouvoir s'y positionner et s'y tenir fermement dans un contexte économique hautement concurrentiel, tant au niveau national qu'international. Dans ce cadre, Advice, en partenariat avec SGS, organise une journée d'information intitulée Management, Qualité et Certification. L'événement aura lieu le 24 janvier 2019 à l'hôtel Odyssée Arnis. Comment une démarche qualité et une certification permettent de se distinguer de la concurrence? Comment satisfaire les attentes des clients? Comment tirer le meilleur profit et s'inspirer des meilleures success stories? Comment obtenir une certification ISO, NF, Bio, etc. Comment cela coûte et combien de temps cela dure? Pour répondre à ces questions et les vôtres, des experts et consultants internationaux et nationaux du domaine seront à votre écoute. L'événement sera marqué par les témoignages de plusieurs dirigeants dont les entreprises ont été certifiées. موجة FM الموجة صافية. معكم مستمعينا في حصة خاصة اليوم نحكي على اليوم الإعلامي حول معايير الجودة في المؤسسات اللي باش تم تنظيمه إن شاء الله، باش تنظموا مكتب دراسات Near Advice في نهار الخميس 24 جانفي 2019 في أوتيل أوديسي من 8:30 حتى الماضي 3. تنجموا تشاركوا وتسجلوا في هذا اليوم على طبعا تبعثوا mail على ال contact@nearadvice.fr وإلا تطلبوا 54 587 567 عفوا 810 وإلا 54 567 804. كانوا حضروا معايا طبعا جملة من الضيوف عبر الهاتف، كل من responsable certification SGS أميرة العوني، مدير المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربة الأستاذ نجيب بوعبيدي، وأيضا الأستاذ المحاضر في جامعة نانسي بفرنسا محمد علي دكام. حكينا على مختلف معايير الجودة، يعني أهمية معايير الجودة بالنسبة للمؤسسة اليوم، وأنها تكون حاضرة في ثقافة المؤسسة مهما كانت الإيجابيات اللي تتحصل عليها المؤسسة وقت اللي تكون اعتمدت معايير الجودة، وأيضا نقاط الضعف معناها وقت اللي المؤسسة هذه ما تعتمدش على معايير الجودة. مدام سندة الخويلدي هي مستشارة في الجودة في مكتب دراسات Near Advice بجريس، وأيضا سنة respectivement en France à Paris, en Tunisie à Tunis et Zarzis. نعم. Les pôles d'activité, le cabinet il compte 4 pôles d'activité. Levée de fonds et financement, communication et marketing, système d'information et informatique et management qualité. La partie juste, Nawel, le management qualité pour le cabinet Near Advice, elle est chapeautée au bureau de Zarzis. نعم. سندة، يعني إذا مؤسسة تحب اليوم تعتمد معايير الجودة في يعني في إنتاجها بصفة عامة، في نشاطها بصفة عامة، كيفاش تتم عملية مرافقة هذه المؤسسة؟ يعني ال démarche أنت ولا سنة، تفضلي تحب تاخذ الكلمة. Donc بكري كما كانت تحكي أميرة، l'organisme certificateur SGS هي اللي تعطي certificat. Donc هي تعطي certificat ISO ولا BRC ولا autre certificat. نعم. Donc احني ال mission نتاعنا نعملوا l'accompagnement pour la mise en place ou bien la transition معناها تاع référentiel que ce soit ISO والا d'autres labels. Donc ال démarche نتاعنا احنا نعملها في l'accompagnement، اول حاجه نعملوا auto-diagnostic لل entreprise ولا bien un état des lieux لل entreprise، شنو فيها les objectifs، شنو les enjeux. نعم. بعتالي نعملوا établissement des cartographies de processus avec la liste de processus associés, avec la liste des documents, des informations documentées, que ce soit les procédures, les instructions, les consignes. بعتالي نشوفوا les enjeux internes et externes de l'entreprise. Après نعملوا détermination les attentes des parties intéressées. و l'exigence تاع ال partie intéressée, que ce soit le client, le fournisseur, toute la partie intéressée لاي entreprise. بعد تالي نمشوا نشوفوا نعملوا détermination ال politique qualité. ال politique qualité فيها les objectifs à court, à moyen, à long terme. بعدين نعملوا mise en place des actions pour les risques et les opportunités. نعم، يعني هذه مختلف في المراحل اللي يمر بها. نعم، voilà، بعد ما نعمل processus نعملوا la mesure des performances via un tableau de bord. بكل processus نعملوا tableau de bord باش نشوفوا est-ce que les actions ولا ال performance نتاع معناها نتاع كل processus. بعدين نعملوا l'audit à blanc، نعملوا préparation et animation d'une revue de direction. Après نعملوا l'accompagnement للي باش ياخذ ال certificat معناها في الاخر. نعم، حتى لين يوصل معناها باش يقدم هو في centre كيف ما الاستاذة اميره كانت معنا. معناها نقعدوا معاه للاخر، معناها نعملوا suivi وال contrôle jusqu'à l'obtention des certificats معناها. باش نعملوا une représentation de l'environnement نتاعنا، عندنا une entreprise، l'entreprise هي elle identifie le besoin. تجينا entreprise تقول انا نحب نعمل certification 9001، ناخذ la standard اللي العباد الكل يعملوا فيها. Donc هي elle identifie le besoin، تقول نحب نعمل une certification. شنو لازمها؟ لازمها تعدى un cabinet de consulting. Dans notre cas, اللي احنا Near Advice, elle accompagne les sociétés pour la mise en place des systèmes management qualité, puisque قلنا 9001. Donc, احنا le cabinet نعملوا accompagnement لل société هذه كما قالت سنة في les étapes هذوكم، c'est 9 ولا 10 étapes. On accompagne la société ومن بعد ناخذوا contact بال organisme certificateur كما حكيت اميره، هما اللي يعطيو. احنا par exemple, dans notre cas, le cabinet Near Advice عمل un partenariat avec le cabinet SGS. Donc les clients نتاعنا on contacte SGS باش هما يعملوا لهم l'audit final de certification. نعم، وانتم تعملوا لهم audit قبل معناها تجريبي نقولوا نحن. Audit à blanc زاده par le cabinet SGS, par une tierce personne. يعني احنا عملنا le système, on peut pas être juge et partie. انا عملت ال système، لازم شكون يجيني tierce partie يعمل l'audit على ال système اللي عملناه. واضح. Généralement, c'est le cabinet SGS يعملوا l'audit à blanc ou l'audit de certification. نعم، ومعناها من المهم ان نشيروا زاد انه معايير الجودة ما هيش ثابتة كيف ما حكت استاذه اميره بك، يعني متطورة، حتى في 2019 من المفروض انه فما معايير جديدة باش تخرج. هي تعمل révision كل 5 سنين، كل 5 سنين. معناها توا خرجت version finale 2015، donc توا 2021، 21، 2020. يعني 2021. باش كل فترة تكون فما معايير جديده، والمعايير مختلفة في يعني تاخذ مجالات مختلفه. اي voilà، هما يخدموا ça dépend معناها les attentes ولا les besoins نتاع كل مؤسسة ولا في 2015 صارت une révolution كما سميتها بكري اميره، c'est le bon terme. صارت une révolution, la structure de la norme تبدلت، تزادوا des chapitres، ولات accentuée sur 10 chapitres. La norme يعني l'ISO ولات du bon sens، ما عادش كيما قبل برشا paperasse, manuel qualité, des procédures, instructions لازم كذا. لا، توا c'est vraiment du bon sens، حاجات utiles. نعمل que les documents qui sont utiles pour mon organisation، حاجات simples et pratiques, c'est ça le وتفيد المؤسسه، يعني ترجع لها. تفيد في l'organisation surtout. معناها برشا sociétés يلوجوا على حاجة تكون الاوراق منظمين، كل شيء يبدا يكون معناها قدام يبدا منظم. L'organisation, traçabilité et la crédibilité معناها اكثر حاجه. هذا الهدف من اعتماد معايير الجوده. باش نذكر مستمعينا انه اليوم الاعلامي اللي باش يكون يعني حول الجودة ان شاء الله نهار الخميس 27 جانفي 2019 باش نظموا مكتب دراسات Near Advice بجرجيس بالشراكة مع مختلف الاطراف، مجموعة من الاطراف. شكري كانت تعطينا نشوفوا يعني جملة من الاطراف الحقيقة موجودين معنا، موجودين على يعني على موجة FM طبعا في هذه الحصه. الحصة هذه باش نخلي لكم كان عندكم اضافه ما تحكوا في الموضوع والا فيما يتعلق باليوم ان شاء الله، اليوم الاعلامي اللي باش تنظموا مكتب دراسات Near Advice. ان شاء الله le 24 نعاودوا ميسالش la date de la journée, ça sera ان شاء الله le 24 janvier 2019 de 8h30 à 15h à l'hôtel Odyssée. Donc c'est une invitation ouverte à tous les responsables des sociétés, les responsables qualité, que ce soit les industriels, les hôteliers, les sociétés de services, toute personne qui désire mettre en place une démarche qualité au sein de son entreprise. نعم، سنة اللي باش يحب يشارك ولا اللي يحب يسجل باش يحضر شنو يعمل؟ عندنا numéro. Donc عندنا des numéros. نعم، اللي هو 54 567 810 والا 54 567 804. ولا يكونتاكتينا بالايميل. نعم، contact@nearadvice.fr، مفتوح حتى ل 24 جانفي 2019 ان شاء الله. L'événement باش يكون من 8 ونص حتى الماضي 3 في اوتيل اوديسي. حكينا اليوم مستمعينا على ضرورة واهمية انه المؤسسة مهما كان نوعها تعتمد معايير الجودة، واهمية انه المؤسسات يعني تنخرط في ثقافة معايير الجوده. نقاط مهمة برشا الحقيقه، تكون يعني معايير الجودة نتحصلوا عليها بعد منهجيه عمل ماهيش سهله، démarche طبعا يخدموا فيه مجموعة من مكاتب دراسات، منهم مكتب دراسات نير ادفايس اللي كان حاضر معنا اليوم. عندنا خط تجاري ان شاء الله باش ينطلق نهار 24 جانفي 2019. في الخط هذا نتمنى انه فما حركية على مستوى التنمية الاقتصادية للجهة والمؤسسات في الجنوب الشرقي تخدم، علاش لا، وتخدم طبعا بامور قانونية وامور منظمة وقت اللي تعتمد معايير الجودة مثلا. كل الشكر لكم مدام سنده الخويدي، طبعا مستشاره جوده في مكتب دراسات نير ادفايس بجريس، وسناء الدخلي مسؤولة عن الجودة او responsable qualité في مكتب دراسات نير ادفايس. ايضا شكرا لضيوفي الحاضرين معايا، responsable certification SGS اميره العوني، مدير المعهد العالي للدراسات التكنولوجية بجربه نجيب بوعبيدي، والاستاذ المحاضر في جامعه نانسي بفرنسا محمد علي دكام. هكا نكونوا مستمعينا وصلنا الى نهاية هذه الحصه. كامل الفريق العامل، شكري أتليلي في الاخراج الفني ونوال الربعي في الاعداد والتقديم. الى اللقاء.